السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو هذا بافضل الاحوال ان شاء الله يا ربي. الفيديو ديال اليوم جيتكم فيديو جديد كيف العاده على قناتكم نديم تيفي. فيديو اليوم جيتكم البنات بجوج ديال الحيل او جوج ديال الافكار كتساعدكم في المنزل او البيت ديالكم البنات. فبالنسبه للحيله او الفكره الاولى هي كيفاش تصاوبوا مسحوق او معجون لغسل الاواني، او حتى كتساعدوا او حتى يمكن تستعملوه في السياق او الجفاف باقل تكلفه. اما بالنسبه للفكره او الحيله الثانيه البنات هي كيفاش نقتصدوا من استهلاك الماء في دورة المياه العصرية أو الطواليت الرومية الموجودة في كل بيت في كل المنازل. فباش نصاوب مسحوق ديال غسل الأواني بأقل تكلفة ويكون بدون مواد كيميائية، يعني يكون صحي وبأقل تكلفة وبكمية كثيرة، فغنستعنوا بهاد ثلاثة المكونات هادو، خصوصا المكون الأساسي اللي هو صابونة الحجرة. راه معروفه صابونه الحجره انها صحيه وما فيهاش مواد ضاره كيصبنوا بها كاع حوايج الوليدات، فانا خديتها وحكيتها باش تسهل ليا تطلق في الماء وتطلق، فخديتها وحكيتها. فالمكون الثاني اللي هو الخل، خديت كاس الخل. والمكون الثالث اللي هو مسحوق ديال غسل الملابس، يمكن تاخذوه نتوما باي ريحه بغيتوها، فانا اختاريت هذا. فبالنسبه له هو راه عنده غير الدور باش انه كيعطي ريحه في داك المسحوق. وبالنسبه لهذا المكون هذا الا غير بغيتو نتوما ملون كملون يمكن تختاروا اي لون بغيتوه، ولكن انا غير بغيت نوريه لكم، انا ما غنستعملوش، غنتفاداه، ما بغيتوش، ما محتاجاش ليه. فبالنسبه هادو هما ثلاثه المكونات اللي كنحتاجو. فبالنسبه للطريقه اللي غنديرو كنحتاجو فيه اطرو ديال الماء، فخصنا نغليوه مزيان يكون سخون بزاف باش هاد المكونات يتفاعلوا فيه دغيا. فكما كتشوفوا الماء راه سخون بزاف، فغناخذ صابونه الحجره اللي حكيناها غنفرغوها في هاد الماء هذا. راه الا كتلاحظوا مع الماء سخون بزاف دغيا غيطلق فيه هاد الصابونه هادي، كما كتلاحظوا راه بدات كتطلق. وغنزيدوا عليها هاد كاس الخل، وغنزيدوا عليها كاس التيد، فغندير لهم هكا. فكنخليوهم هكا يتجانسوا، فكنخلطهم مزيان باش يتجانسوا مع بعضياتهم. فكنخليوهم تقريبا 24 ساعه عاد كيطلقوا، حيت خصهم يطلقوا مزيان ويكون تقريبا على شكل صابون، كيكون لزج. فملي كتفاعل هاد المكونات هادو كتولي عجينه، يعني مسحوق ديال غسل الاواني. فكنخليوه كما قلت لكم 24 ساعه ليله كامله باش يتطلق ويكون على شكل عجين. اذا نتلاقاو بعدها باش نوريكم كيفاش كيكون بعد ما كتمر ديك 24 ساعه وبعد ما كيطلق ويولي عجينه. اذا البنات هذه هي النتيجه ديال المسحوق ديالنا او المعجون. كما كتلاحظوا راه جا ثقيل ومازال انا راه ما خليتوش 24 ساعه كامله، نظرا اني بغيت نشاركو معكم ونكمل معكم التصوير. فكما كتلاحظوا راه جا ثقيل بزاف ومازال غيتقال مع حتى تكمل ديك 24 ساعه، مازال غيجي ثقيل اكثر. فنتمنى انكم تجربوه. اذا نمروا للحيله الثانيه. فبالنسبه للبنات الحيله او الفكره اللي غنشاركها معكم وجيت نشاركها معكم، فهي بالنسبه للناس اللي عندهم هاد الطواليت هذه الروميه او العصريه، فهي صراحه زوينه ومريحه في الجلسه، ولكن كتعاني من واحد المشكل، وهذا المشكل هذا هو ضياع الماء او الاسراف في الماء. فكما كتعرفوا الماء هو واحد الحاجه اللي هي مهمه في الحياه، خصوصا هاد الاعوام هذه الاخرى بدا الماء كينقص، خصوصا المغرب كيعاني من واحد نقص في الماء، وهذا مورد مهم بزاف فخصنا نحافظوا عليه. فهاد الحله اللي جبت لكم البنات صراحه كتحافظ على اننا ما نضيعوش الماء بزاف. فبالنسبه لهاد الطواليت هذه بمجرد ما كنكبسوا الزر الواحد كنضغطوا على الزر كيتخوى بزاف ديال الماء. فانا غنوريكم
كما كتلاحظوا غنضغط وغتشوفوا دابا شحال الماء غيتخوى. الا كتلاحظوا ضاع بزاف ديال الماء وتخوى بزاف ديال الماء فهذا اسراف. فمن الاحسن اننا نتفاداو هذا المشكل هذا. باش نتفاداو هذا المشكل هذا انا جيتكم بالحيله اللي هي اننا غنديروها. فالحيله البنات اللي هي انه غنحيدو دابا هاد اللعيبه هادي. فكما كتلاحظوا هادي كتحيد غير باليد، ما كتحتاج لا طورنوبيس لا حتى حاجه، كنحلوها غير بيدينا وكتسد كذلك غير باليد. ثاني حيدتها. فكما كتلاحظوا البنات هنايا كاين الماء. هنا فاش كيعمر الماء تقريبا النسبه ديال الماء هنا كاينه شي 8 ايطرو ديال الماء. فهاد 8 ايطرو راهي بزاف الا كنضيعوها. فباش حنا نتفاداو هاد المساحه هادي ديال 8 ايطرو، هاد المساحه هادي باش نتفاداو اننا يدخل لنا الماء بزاف، فكناخذوا هاد البلايصه هادي كنعمروها بشي حاجه. فمن الاحسن ما يكونش حديد حيت الحديد غيتصدى، ولا تكون شي حاجه حجره حيت الحجره كتكون ثقيله ثاني، ولا شي خشبه الخشبه كتهز للفوق. فذلك جبت لكم انا الحل اللي هو قراعي ديال الماء. فجبت انا هاد القراعي ديال الماء عمرتهم بالماء، فهما خفاف في نفس الوقت ماشي ثقال، فهما خفاف في نفس الوقت عمرتهم بالماء كياخذوا هاد المساحه هادي وكيطلع الماء وما كيبقاش الماء يضيع بزاف. فكنحطهم على هاد الشكل هذا. كما شفتوا راه اين فوا كنحط قرعه ديال الماء كيزيد الماء يطلع، يعني كياخذوا بلاصه. فبالنسبه للناس اللي بغا يمكن يدير غير قرعه وحده ديال ليطرو، ولا يزيد يدير قرعه وحدين اخرين، ولا يكتفي غير بوحده ولا جوج. فانا درت هاد الصغار هادو درت 4، فاللي بغا غيدير غير وحده، المهم على حسب الكميه ديال الماء اللي بغيتو نتوما. فهكا كنكون اقتصدنا على الماء وشدوا مساحه. فغنسدو دابا غنحطو على الطريقه هادي. كما قلت لكم هاد اللعيبه هادي راه كتسد غير باليد وكتحل غير باليد. نزوينها مزيان. اذا البنات ها هي بعد ما سديناها، فدابا غتلاحظوا الفرق ديال الماء. غنضغط الا كتلاحظوا تخوى غير شويه ديال الماء. فمن الاحسن اللي بغى يمكن كاع يزيد بلا ما يدير دوك القراعي الصغار حيت هما كيشدوا بلاصه كثيره، يدير غير 2 قراعي ديال لترو ولا قرعه وحده ديال لترو. فانا اكتفيت بهاد الصغار هادو. اللي بغى يمكن يدير غير وحده ثاني صغيره، المهم داكشي كيبقى اختياري لكم. فالبنات كما كتلاحظوا دابا قليل الماء. فنتمنى ان الفيديو عجبكم وديروا هاد الفكره هادي باش تستافدوا ونحافظوا كلنا على الماء. فكما كتعرفوا هاد الماء هذا راه هو شرايين ديال الحياه وعنده اهميه بزاف وكيلعب دور مهم في هذه الحياه هذه. فنتمنى انكم تجربوها باش كلنا نساهموا في الحفاظ على الماء. اذا البنات هذه هي الحيله ونتمنى انها تعجبكم. اذا البنات هكا كنكون وريتكم وشاركت معكم جوج الحيال اللي كنستعمل. فنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد جوج الافكار هادو وتشاركوهم مع الاصدقاء ديالكم، تبارطاجوهم معاهم باش يستافدوا حتى هما. وما تنساوش البنات اشتراك القناه ولايك واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. والى فيديو اخر جديد ان شاء الله، والى اللقاء والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.